أمضينا العمر نتناول الثوم بشكل خاطئ. وضع الثوم في هذا المكان قبل النوم النتيجة ستفاجئك. وإذا تريد تنظيم مستويات سكر الدم وتخفيف من مستوى الكوليسترول الضار وعلاج مشاكل ضغط الدم المرتفع وتقوية المناعة وعلاج مشاكل الجهاز الهضمي المتمثلة في سوء الهضم والمغص والغازات وألم المعدة، وتبحث عن طريق لعلاج ألم الصداع النصفي، وبالإضافة أيضا الحفاظ على صحة الكبد والتخلص من مشكلة الديدان المعوية وخفض فرص الإصابة بالسرطان، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف كنز غني بالفوائد الصحية. وفضلا وليس أمرا صلي على النبي وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت الثوم ولو لمرة واحدة اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. طعمه اللاذع ورائحته المميزة يرجعان أساسا إلى وجود مركبات الكبريت العضوي بما في ذلك الأليسين والأجوين، لكن استخدام الثوم لا يقتصر على الطهي، كما تم استخدامه كدواء عبر التاريخ القديم والحديث. تستهلك فصوص الثوم بطرق مختلفة لمكافحة المشاكل الصحية مثل البرد والسعال وارتفاع ضغط الدم والتهاب المفاصل وآلام الأسنان والإمساك والالتهابات. واحدة من أكثر الطرق شيوعا لاستهلاك الثوم لفوائده الصحية هي تناوله على معدة فارغة في الصباح. لماذا يجب فعل ذلك؟ يحتوي الثوم على الكالسيوم والكربوهيدرات والبروتين والفوسفور والحديد والنحاس والكثير من العناصر المغذية للجسم. بهذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سنقدم لكم أفضل الطرق الصحيحة والصحية والتي يجهلها الكثير من الناس، وخاصة عدم معرفتهم أن الثوم يؤكل طازجا كما هو أو مقطع أو مهروس أو مطبوخ. سيتم في هذا الفيديو عرض عدة محاور كالتالي. أولا، طريقة أكل الثوم الصحيحة. افصل فص ثوم واحد كبير الحجم ثم غسله بالماء ثم قشره إلى قطع صغيرة باستخدام سكين، وقم بتناول فصوص الثوم مقطع أثناء تناول الطعام. اشرب معها الكثير من الماء، مع العلم أن تناول فصوص الثوم المقطعة يسهل من عملية الهضم بعكس تناول فصوص الثوم كاملة، ويجب تناولها أثناء تناول الطعام، لأن تناول الثوم قبل أو بعد الطعام قد يسبب في عدة مشاكل هضمية منها حموضة المعدة. فوائد أكل الثوم نيئا: يطهر المعدة، يخفف من مستوى الكوليسترول الضار، يمنع الجلطات، يعالج مشاكل ضغط الدم المرتفع، يدر البول، يطهر المجاري البولية، يتخلص من بعض الطفيليات مثل الأميبا، يعالج مشاكل الجهاز الهضمي المتمثلة في سوء الهضم والمغص والغازات وألم المعدة، يعالج الجروح المتعفنة والقرح. ثانيا، طريقة أكل الثوم على الريق. يجب عليك تناول الثوم المقطع أو الصحيح صباحا على الريق عند الاستيقاظ من النوم، وقبل تناول أي وجبة بفترة لا تقل عن 30 دقيقة، ويفضل أن تشرب معه كوبا من الماء. فوائده: يقلل من الإصابة بمرض القلب والنوبات القلبية، يخفض من الكوليسترول الضار، ويخفض من ضغط الدم المرتفع، ويخفض من الصداع النصفي، ويخفض من ألم المعدة، ويتخلص من الديدان المعوية، يزيد قوة وكثافة العظام، ويعالج التهابات اللثة والأسنان ويخفف من آلامها، ويعالج التهابات الحلق. ثالثا، أكل الثوم مطبوخا، وذلك عن طريق طهيه بزيت الطعام أو زيت الزيتون ثم إضافته إلى الأطعمة المختلفة. فوائده: يعالج تهيج المعدة ومشاكل الجهاز الهضمي، يزيل الكحة، يتخلص من البلغم، يزيد من ذكاء العقل، يساعد في الحفظ السريع وتنشيط الذاكرة، يحسن مستوى السكر، يقي الجسم من الإصابة بالسرطان. وضع فص واحد من الثوم قد يظنها الرجال والنساء أنها أمر صعب، ولكنها كنز من الفوائد الصحية للجسم، فهي تعمل على تطهير الجسم وقتل الميكروبات والفيروسات وتنظيف القولون وتقتل الديدان فورا. بالتالي فأنت حينها ستنعم بصحة الجهاز الهضمي، والذي تؤكد معظم الدراسات أن الديدان في المقام الأول هي التي تدمره وتجلب له الكثير من المشكلات الصحية. ديدان البطن هي عبارة عن مجموعة من الديدان التي تستوطن في أمعاء الإنسان. عندما تستوطن تسبب العديد من الأمراض والمشكلات الصحية الصعبة. هل تعلم أن بعض أنواع الديدان الخطيرة تستطيع أن تنمو وتتكاثر في أمعائك دون أن تشعر؟ وديدان البطن بالمناسبة معدية، ويمكن أن تنتقل من شخص إلى آخر في حالة تعرضه لبراز الشخص المصاب، ويمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن من خلال تناوله لطعام ملوث. ومن الأمثلة على ديدان البطن الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. قد تستوطن هذه الديدان في أمعائك دون أن تسبب في أي أعراض، ولكنها في لحظة من اللحظات ستجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، شعورا بألم شديد في منطقة
منطقة البطن، كما تسبب الإصابة بمشاكل الجهاز الهضمي، إذ من الممكن أن تتسبب تلك الديدان بالإسهال وفي بعض الأحيان بالإمساك، وتسبب الرغبة في القيء والانتفاخ، كما أن الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج من أعراض وجود ديدان البطن، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق. يمكن أن ترى الديدان في البراز في حالة الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة إلى أنك ستلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بفص الثوم يظنها الرجال والنساء صعبة، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على قتل الديدان فورا. سنتحدث في هذا الجانب في مسارين علاجيين مهمين جدا. أولا هو بلع الثوم، وحينما نقوم ببلع الثوم والأفضل أن يكون ذلك صباحا على معدة شبه فارغة، والهدف هو إيصال فص الثوم كامل إلى الأمعاء. ومن المعروف أن الأمعاء وسط قاعدي وفيها يتفكك الثوم وتخرج منه المواد الفعالة، وعلى رأسها مادة الأليسين. وهنا يبدأ دور الثوم في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويقوم بدور مميز في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون، فنلاحظ أن تلك المادة تعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع وتكون نتائجها خلال 24 ساعة، وهي تحاميل أضراس الثوم، أي وضع ضرس من الثوم في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو تقشير فص من الثوم ونقعه قليلا في زيت الزيتون، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوثه في منطقة القولون لمدة ساعة أو يزيد. وبعد ذلك من الممكن أن يخرج هذا السوم مع البراز. ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة البسيطة؟ الديدان بكافة أنواعها تكره روائح النفاذة، والثوم يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات الثوم على رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تتأكد من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير البصل. صحيحا أن مذاقه لاذع، لكنه سيأتي بنتائج فورية وفعالة، وفي المحصلة يعتبر الثوم من أكثر المواد الغذائية القاتلة لديدان البطن. وهناك العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها الثوم مع الحليب، ويمكن استخدام هذه الوصفة بعدة طرق. فيمكن شرب الحليب المضاف إليه الثوم بعد غليهما في كل صباح، ويمكن أن تستخدم هذه الوصفة كحقنة شرجية. وفي ختام هذا الفيديو دعونا ننوه على بعض الملاحظات المهمة. المحافظة على نظافة المراحيض وتعقيمها أولا بأول أمر ضروري. قص الأظافر بشكل دوري حتى لا تتواجد بيوض الديدان تحتها وتنتقل إلى داخل جسم الإنسان عن طريق الفم. عدم استعمال الأدوات الشخصية للأشخاص الآخرين. تجنب تناول الطعام مجهول المصدر، والاهتمام بغسل الخضروات والفواكه بشكل جيد قبل أكلها. طهي اللحوم بشكل جيد. المحافظة على النظافة الشخصية وغسل اليدين دائما. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.